السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله رح نحضر صاجية الدجاج. مكوناتنا: دجاج، فلفل ملونة، بصل، توم، ذرة، فطر، طماطم، مجموعة بهارات اللي هي ملح، فلفل، بابريكا، كمون، كزبرة ناعمة وكاري. أما بالنسبة للدجاج فالبهارات اللي هلا حكيناهم نقعتهم فيه. هلا احنا نقعناه قبل بيوم، بس إذا بتحبوا تخلوه بس ساعتين كافي. بعدين اليوم طلناه وقليناه وهيك هو جاهز. وهون عنا الخضار يلي حطيناه قبل شوي بالمكونات. وهلا هون عنا زيت القلي اللي قليت فيه الدجاج، رح أضيف عليه الخضار اللي حكيناها. تمام، وهلا أضفناهم على النار، وهلا رح نستناهم بين ما يدبلوا شوي. فلفل أسود، شوي من بودرة الماجي، شوي من الكزبرة الناعمة، رشة صغيرة من الزنجبيل، شوي من بهارات الدجاج. طبعا البهارات يعني حسب الرغبة، النكهات اللي بتحبوها ضيفوها. هلا انتو اذا بتحبوا الاكل مالح ممكن انكم تضيفوا شوية ملح، انا رح اعتمد على ملوحة الدجاج. تمام، حركناهم منيح وبدي اتركهم يدبلوا. بعد ما تركت الخضرة تستوي وتدبل لمدة نص ساعة، أضفت عليها الدجاج المقلي. رح أحركهم وأتركهم مع بعض 10 دقايق، بكون أكلتنا جاهزة صحتين.